كيف نقول صحة بالإنجليزية؟ health. كلمات بالإنجليزية تحتاجها. كيف نقول صديق؟ friend. كيف نقول مدرسة؟ school. كيف نقول وقت؟ time. كيف نقول عائلة؟ family. لا تنسى الاشتراك والإعجاب بالفيديو. كيف نقول ماء؟ water. كيف نقول طعام؟ food. كيف نقول شمس؟ sun. كيف نقول موسيقى؟ music. أخبرنا في التعاليق كم تحصلت على 10. كيف نقول منزل بالإنجليزية؟ home. تابعنا للتعلم أكثر وشكرا.